السلام عليكم. اليوم غنشوفوا واحد ليكزيرسيس في الدياغنوستيك فينونسيير في ليطا دو سول جيستيون، كيفاش نصاوبوا الطابلو دو فورماسيون دو ريزولتا وكيفاش نصاوبوا الطابلو ديال لاكاف بميثود اديتيف او لا ميثود سوستراكتيف. دونك اول حاجه كنشوفوا ليكزيرسيس ديالنا. عندنا لو كونت دو برودوي اي دو شارج دو لونتربريز سلمى الكتروميناجي او 31/12/2010. عندنا في السي بي سي لي برودوي و لي شارج بيان سور. دونك تنتبازاو عليهم باش نصاوبوا الطابلو دو فورماسيون دو ريزولتا. بالنسبه لهاد الطابلو دو فورماسيون دو ريزولتا، الهدف لوكا ديال ليطا دو سول جيستيون نورمال، يعني ما فيش لي غوتريتمون، يعني ما نديروش لي تريتمون ديال سي بي سي. دونك الكا العادي ما كيعطيوناش لي تريتمون. دونك عندنا الطابلو دو فورماسيون، راه عندكم في بلان كونطابل في الاخر ديال البلان كونطابل غتلقاو الطابلو دو فورماسيون دو ريزولتا وتلقاو فيه هاد لي زيليمون كاملين اللي هنايا. دونك اول حاجه كنجي كنشوف في الطابلو دو فورماسيون عندي الفونت دو مارشانديز موا لاشا غونفوندي دو مارشانديز كتعطيني لا مارج. دونك كنمشي نشوف الفونت دو مارشانديز في سي بي سي ديالي. فونت دو مارشانديز عندي فيها 60000، تنجي كنحط 60000. دونك موا لي زاشا غونفوندي دو مارشانديز، لي زاشا غونفوندي دو مارشانديز غنمشي لي زاشا اشا غونفوندي دو مارشانديز فيها 4000. دونك كنجي كنحط 4000. لي فونت ولا الفونت دو مارشانديز موان لي زاشا غونفوندي دو مارشانديز كيعطيوني هذيك لا مارج، كيعطيوني لا مارج بروت اللي هي بحال قلتي هو هامش الربح. يعني الفرق ما بين شريت انايا ب 4000 وبعت ب 60000. دونك الفرق راه هو لا ديفيرونس اونتر لي فونت و لي زاشا راه هو لا مارج. دونك 60000 ناقص 4000 عطاتنا 56000. ندوزو لا برودكسيون دو ليكزيرسيس. الفونت دو بيان اي سيرفيس برودوي، وعندنا فيها الفارياسيون دي ستوك دو برودوي فيني، وعندنا لي زيموبيليزاسيون برودويت بار لونتربريز بوغ ايل ميم. كنرجعوا لي برودوي ديالنا ونشوفوا بالنسبه باقي ما وصلناش للريزولتا ديكسبلواتاسيون. دونك كنبقاو خدامين غير في البرودوي ديكسبلواتاسيون ولي شارج ديكسبلواتاسيون، باش ما نبقاش انا ملي نجي نخدم التبرين نبقى نقلب في البرودوي فينونسيي ولا الشارج فينونسيي ولا نون كورونت. انا باقي ما حدي باقي ما وصلتش للريزولتا ديكسبلواتاسيون، راه كنبقى غير في البرودوي ديكسبلواتاسيون والشارج ديكسبلواتاسيون. دونك عندي برودكسيون دو ليكزيرسيس، عندي الفونت دو بيان اي سيرفيس برودوي. غنمشي لي فونت ديالي غنلقى فونت دو بيان اي سيرفيس برودوي، وعندي الفارياسيون دو ستوك دو برودوي فيني. هادو بجوج 120 8000. دونك كنجي كنحط 120 وكنحط 8000. بالنسبه لي زيموبيليزاسيون برودويت بار لونتربريز بوغ ايل ميم، الا جيت هنا راه ما عنديش، عندي غير الفونت دو بيان اي سيرفيس وعندي الفارياسيون دو ستوك. دونك ما عنديش لي زيموبيليزاسيون، كون كانت عندي راه غنحطها. دونك عندي زيرو. دونك تندوزو للكونسوماسيون دو ليكزيرسيس وكنجمع بيان سور التوتال ديال لا برودكسيون دو ليكزيرسيس وكنحطها اللي هي 128. دونك الكونسوماسيون دو ليكزيرسيس عندي فيها لاشا كونسومي دو ماتيير اي فورنيتور، وعندي فيها اوتر شارج اكسترن. كنرجع للسي بي سي ديالي. اشا كونسومي دو ماتيير اي فورنيتور عندي فيها 60000، كنجي كنحط 60000 في لاشا، ها هي. دونك كنمشي عاوتاني كنشوف لوتر شارج اكسترن. لوتر شارج اكسترن فيها 4320. دونك كنجي كنحط 4320 اوتر شارج اكسترن. هاد لي زيليمون هما اللي كيكونوا في الكونسوماسيون، يعني جوج ديال لي زيليمون. البرودكسيون دو ليكسيرسيس فيه ثلاثه ديال لي زيليمون. حتى الا بغيتي مع التمارين غادي تحفظوا. دونك تنجمع التوتال ديالهم اللي هو 64320. هذه هي الكونسوماسيون دو ليكزيرسيس. الوغ تنجي نحسب الفالور اجوتي. الفالور اجوتي شنو كيساوي ليا؟ هو لا مارج بروت 56000 زائد البرودكسيون دو ليكزيرسيس اللي هي 128000 ناقص الكونسوماسيون دو ليكزيرسيس اللي هي 64320 اللي غتعطيني 119680. كنزيد عليها سيفونسيون ديكسبلواتاسيون. هادشي راه ماشي كنديرو من راسي، هادشي راه عندكم في بلان كونطابل. دونك الطابلو على هاد الشكل هذا. سيفونسيون ديكسبلواتاسيون غنجي نقلب في سيفونسيون ديكسبلواتاسيون. الا لاحظتوا ان هادوك لي كونط اللي خدمت بهم ندير عليهم واحد التيري باش ما نبقاش نرجع ليهم. كونسوماسيون اوتر شارج، دونك هادشي اللي خدمت به. دونك سيفونسيون ديكسبلواتاسيون كاع داكشي اللي كيتزاد هنا راه برودوي. دونك سيفونسيون ديكسبلواتاسيون نمشي للبرودوي ديكسبلواتاسيون نشوف سيفونسيون ديكسبلواتاسيون واش عندي. دونك ما عنديش، عندي اوتر برودوي وعندي غوبريز. دونك ما عنديش، هي زيرو. نمشي نشوف في لي شارج ديكسبلواتاسيون شنو عندي ناقص امبو اي تاكس ناقص شارج دو بيرسونيل. دونك فيما تشوف ناقص راه شارج.
دونك نمشي للشارج ديكسبلواتاسيون، وديما كنقول لكم بلي راه حنا باقيين غير في ليكسبلواتاسيون، بحدنا ما وصلناش للريزولطا ديكسبلواتاسيون، راه ما كنمشيش نقلب في البرودوي فينونسي والشارج فينونسي. دونك عندي امبو اي تاكس فيها 880، امبو اي تاكس كنحط فيها 880. شارج دو بيرسونيل عندي فيها 66 و 700، كنجي نحط في الشارج دو بيرسونيل 66 و 700 وكنحسب ليكسيدون بغيت ديكسبلواتاسيون. الا خرج ليا بالبليس راه كيكون اكسيدون، خرج ليا بالموان راه كيكون انسيفيزون. دونك انسيفيزون بغيت ديكسبلواتاسيون الا خرج بالموان. دونك الفالور اجوتي ليكسيدون بغيت شنو كيساوي؟ هو الفالور اجوتي 119 680 زائد سيفونسيون ديكسبلواتاسيون اللي عندنا في هاد لوكا زيرو ناقص لامبو اي تاكس 880 ناقص شارج دو بيرسونيل 66700. دونك غيعطينا ليكسيدون بغيت هو 52100. دونك مور ليكسيدون بروت كنزيدو لوطخ برودوي ديكسبلواتاسيون. دونك اوطخ برودوي ديكسبلواتاسيون غنمشيو لي برودوي ديكسبلواتاسيون. ها هي اوطخ برودوي ديكسبلواتاسيون عندنا شحال فيها 150، كنحط 150 زائد الروبريز ديكسبلواتاسيون. نجي عاوتاني البرودوي ديكسبلواتاسيون، الروبريز ديكسبلواتاسيون ترونسفير دو شارج فيها 9000، نحط 9000 في الروبريز ديكسبلواتاسيون ناقص اوطخ شارج ديكسبلواتاسيون. نمشي لي شارج ديكسبلواتاسيون، اوطخ شارج ديكسبلواتاسيون فيها 400، نحط 400. دوتاسيون ديكسبلواتاسيون نمشي للشارج ديكسبلواتاسيون نلقى لي دوتاسيون ديكسبلواتاسيون 35000، نحطها 35000. دونك ونحسب ليكسيدون بغيت اللي هو 52 و100 زائد 150 زائد الروبريز 9000 ناقص 400 ناقص دوتاسيون اللي هي 35000. دونك كتعطيني الريزولطا ديكسبلواتاسيون هي 25850 بليز او موان على حساب الريزولطا فينونسي. الا كان عندي بالموان كنحطها بالموان، كانت عندي بالبليس كنحطها بالبليس. بليز او موان الريزولطا فينونسي. الريزولطا فينونسي شي السي بي سي ديالي الريزولطا فينونسي عندي بالبليس. دونك كنحط الريزولطا فينونسي بالبليس 8780 هي اللي عندي 8780 ونحسب الريزولطا كورون. دونك الريزولطا كورون شنو قلنا كتساوي؟ الريزولطا كورون كتساوي الريزولطا ديكسبلواتاسيون، ريزولطا ديكسبلواتاسيون بليز او موان الريزولطا فينونسي هي اللي كتعطينا الريزولطا كورون. دونك 25850 زائد 8780 غتعطينا 34630 بليز او موان ريزولطا نون كورونت. الريزولطا نون كورونت نمشيو للريزولطا نون كورونت. ها هي الريزولطا نون كورونت فيها 20 بالبليس 20 وكانت بالموان غنحطها بالموان. دونك الريزولطا افو امبو كتساوي لي الريزولطا كورونت زائد بليز او موان الريزولطا نون كورونت. دونك 34630 زائد 20 كتعطيني 34650 اللي هي الريزولطا افو امبو ناقص لامبو. لامبو عاطينها ليا ديجا ليكزيرسيس هي 13000 ناقص لامبو كتعطيني الريزولطا نيت اللي هي 21650. الريزولطا افو امبو ناقص لامبو كتعطيني الريزولطا نيت اللي هي 21650. وهاد الريزولطا هادي اللي لقيت هنا هي اللي خاصها تكون عندي هنا في ليكزيرسيس الا ما كانش راه عندي شي غلط. هذا بالنسبه للطابلو دو فورماسيون دو ريزولطا. بالنسبه لاكاف لا ميثود اديتيف، بالنسبه للكاف ميثود اديتيف دونك دابا غادي نشوفوا كيفاش نحسبوا لاكاف بلا ميثود اديتيف وبلا ميثود سوستراكتيف. بالنسبه لا ميثود اديتيف و سوستراكتيف لا ديفيرونس بيناتهم هو كو لاكاف بلا ميثود اديتيف كنخدموا لي زيليمون اللي كيكونوا هما دورابل. بالنسبه للسوستراكتيف كنخدموا بلي زيليمون اللي كيكونوا نون دورابل اولا سيركول. دونك غناخذوا واحد ليكسبليكاسيون هنايا. عندنا لي زيليمون دورابل. دونك لي زيليمون دورابل هما اللي كنخدموا بهم لاكاف بلا ميثود اديتيف. بالنسبه لي دوطاسيون و لي روبريز هادو هما اللي كنتبازاو عليهم في لاكاف. دونك لي دوطاسيون لي روبريز خاصهم يكونوا دورابل باش ندخلهم في لي كالكول ديال لاكاف في لا ميثود اديتيف. بالنسبه باش نعرف انايا واش هاد لا دوطاسيون واش دورابل ولا نون دورابل ولا سيركولون، ملي كتكون لا دوطاسيون لي روبريز ليي لاكتيف ايموبيليزي ولا الفينونسمون بيرمانونت هادو راهم سو سون دي زيليمون لي دورابل. دونك كنخدم بهم في لاكاف بلا ميثود اديتيف. بالنسبه الى كان هاد لي دوطاسيون هاد لي روبريز سيركولون يعني لي لاكتيف سيركولون اولا الباسيف سيركولون فهنا كنخدم
كنتبازا عليهم باش نخدم لاكاف بلا ميثود سوستراكتيف. يعني دابا لاكاف بلا ميثود اديتيف كنخدم بها بلي زيليمون لي دورابل، و سوستراكتيف بلي زيليمون لي نون دورابل او لا سيركول. هذه واضحه. دونك بالنسبه لاكاف ميثود اديتيف راه عندنا في البلان كونطابل، في الاخر ديال البلان كونطابل حتى هو مع الطابلو دو فورماسيون دو ريزولتا، راه غتلقاو تما فيه ريزولتا نيت بلس لي دوتاسيون موان بلس لا فينا موان لي روبريز موان البرودوي دو سيسيون. يعني هكا لا بغيتي تحفظو ريزولتا نيت بلس لي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون فينونسيي نون كورونت يعني كاملين بلس لا فينا يعني لي دوتاسيون بلس لا فينا. بيان سور انت عارف السي بي سي اللي كاينين لي شارج ديكسبلوطاسيون كاينين لي شارج فينونسيي و لي شارج نون كورونت. دونك حتى لي دوتاسيون راه كاينين عندنا لي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون فينونسيي و نون كورونت. دونك لي دوتاسيون بلس لا فينا موان لي روبريز عاوتاني ديكسبلوطاسيون فينونسيير نون كورونت، وكيتزاد واحد الروبريز سور سيبونسيون دانفيستيسمون. هذا حتى هو عنده اليمون ديورابل، وكيكون كاين اللي كيدخلو مع نون كورونت، سوا دخلتي مع نون كورونت سوا درتي بوحدو بحال موان البرودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون. يعني دوك لي زيموبيليزاسيون اللي بعتي راه كيعطيوك واحد البري دو سيسيون ديالهم بشحال بعتيهم. دونك اول حاجه كنحطوا الريزولتا نيت ديالنا. الريزولتا نيت ديجا عندنا هي 21650 كنحطوها بليس لي دوتاسيون aux amortissements et aux provisions d'exploitation. نمشيو ليكسبلوطاسيون نشوفوا لي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون. دوتاسيون ديكسبلوطاسيون عندنا في لي شارج. دوتاسيون ديكسبلوطاسيون عندنا فيها 35000. دونك 35000 عندنا في لي دوتاسيون. عندنا واحد جوج هنايا نمشيو نقلبوا في لي زانفورماسيون كومبليمونتير اش كتقول لنا هاد الجوج. دونك الجوج قالت لنا دون 5000 دو دوتاسيون ريلاتيف à l'actif circulant. شنو قلنا على l'actif circulant؟ كان لي زيليمون ديال لاكتيف سيركيلون كنحسبوا بهم لاكاف بلا ميثود سوستراكتيف، و ديورابل هما اللي كنخدموا بهم في لاديتيف. دونك هنا قال لك 5000 دو دوتاسيون ريلاتيف على لاكتيف سيركيلون. دونك 5000 لاكتيف سيركيلون حنا خدامين في لاكاف ميثود اديتيف كنخدموا غير بلي زيليمون ديورابل. شوفوا الدوتاسيون شحال عندنا فيها 35. هاد 35 قالوا لنا فيها واحد 5000 سيركيلون. دونك شحال يبقى ليا ديورابل 30. دونك دوتاسيون ديكسبلوطاسيون 30000 كنحطو غير لي ديورابل. 5000 راه غنخدمو بها في السوستراكتيف. دونك 30000. دوتاسيون فينونسيير. دوتاسيون فينونسيير عندنا فيها 0. دونك 0. دوتاسيون نون كورونت داكشي اللي درنا على ليكسبلوطاسيون راه كنديرو على فينونسي كنديرو على نون كورونت. يعني يكون عندنا فينونسي وعندنا واحد لانفورماسيون كومبليمونتير راه غنمشيو نتبازاو عليها ونشوفو لي ديورابل هو اللي نخدمو به. Les dotations aux amortissements, provisions non courantes. نمشيو نقلبو في لي دوتاسيون نون كورونت. عندنا فيها 3 لانفورماسيون اناليزتها. دونك فيها 20000. نمشيو 3 قالوا لنا 60% ديال دوتاسيون اون ان كاركتير ديورابل. يعني 60% ديال لي دوتاسيون ايزون ان كاركتير ديورابل، يعني عندهم واحد كاركتير ديورابل 60%. دونك 60%. وعندنا لا دوتاسيون فيها 20000. دونك 20000 نضربها في 60% غتعطيني 12000 اللي هي ديورابل، حيت قالنا 60% اللي ديورابل و 40% راها غتبقى سيركيلون. نجي نحط 12000. دونك 20000 في 60% تعطيني 12000. نحطها دوتاسيون نون كورونت بليس لا فينا دي زيموبيليزاسيون سي دي. نمشي نقلب على لا فينا غنلقاها في نون كورونت في لي شارج نون كورونت. هي لا فينا دي زيموبيليزاسيون سي دي فيها 2000. نحط 2000 في لا فينا موان لي روبريز ديكسبلوطاسيون فينونسيير نون كورونت سور سيبونسيون دانفيستيسمون. نمشي نقلب على الروبريز ديكسبلوطاسيون. الروبريز ديكسبلوطاسيون فيها واحد لواحد. الروبريز ديكسبلوطاسيون فيها 9000. عطاوني فيها واحد لواحد. قرا هذاك الواحد في لانفورماسيون كومبليمونتير. قال لك دون لو ان تيير كوريسبون au transfert de charge d'exploitation. هاد الترانسفير دو شارج راه عندهم واحد الكاركتير اللي هو نون ديورابل يعني سيركول. هذا كنخدمو به في السوستراكتيف تاعو. دونك 1/3 ترانسفير دو شارج. دونك 1/3 سيركولون نخدمو به في السوستراكتيف. دونك شحال يبقى ليا؟ يبقى ليا 2/3 هي اللي ديورابل. نجي للروبريز نشد هاد 9000 نضربها في 2/3 راه هي اللي عندها كاركتير ديورابل، اولا نضربها في 1/3 اللي هي سيركولون تعطيني 3000.
9000 ناقص 3000 غتبقى لي 6000 هي اللي ديوغابل كيما بغيت نحسب. دونك 6000 نحطها في ليكسبلوطاسيون. روبريز فينونسيير كذلك ما عندناش. روبريز فينونسيير عندنا زيرو. عندنا روبريز نون كورونت. ماشي روبريز نون كورونت. ترونسفير دو شارج فيها 20000 عطاونا عليها حتى انفورماسيون كنعتبروها ديوغابل. لما عطاونا عليها حتى انفورماسيون كنعتبروها ديوغابل. دونك روبريز نون كورونت 20000. دونك 20000 نجيو روبريز نون كورونت ونحطو 20000. الروبريز سور سيبونسيون دانفيستيسمون. سيبونسيون دانفيستيسمون ما عندناش روبريز راه كتكون مع لي برودوي نون كورونت. دونك الا عندنا راه كنديروها. ها هي عندنا روبريز سور سيبونسيون دانفيستيسمون عندنا فيها زيرو. دونك زيرو كنحطو زيرو. ناقص برودوي سيسيون دي زيموبيليزاسيون غنلقاوها في لي برودوي نون كورونت. برودوي سيسيون دي زيموبيليزاسيون عندنا فيها 9020. دونك موان 9020 ديال برودوي سيسيون. وكنحسب الريزولطا نيت بلس لي دوطاسيون يعني 21650 زائد 30000 زائد 12000 زائد 2000 ناقص 6000 ناقص 20000 ناقص 9020 غتعطيني 30630. بالنسبه للديفيدونت اللي عندنا راه كنحطوهم هنا في ليكزيرسيس. ما عندناش. الا عندنا مثلا تقدر تكون 10000 غتبقى ليا في لوطو فينونسمون 30630 ناقص 10000 هي 20360. المهم على حساب هنا في ليكزيرسيس ما عندناش. دونك حسبنا لاكاف. لاكاف اديتيف ملي كنمشي نحسب السوستراكتيف راه خاص تعطيني هاد 30630. 30630 هي اللي خاصها تخرج ليا حتى في السوستراكتيف بحال بجوجهم كيعطيو نفس الريزولطا. الا ما خرجوش ليا راه عندي شي غلط سوا في لاكاف اديتيف سوا في السوستراكتيف. ندوزو نشوفو لوكا ديال السوستراكتيف. دونك بالنسبه للاكاف ميثود سوستراكتيف كنديرو ليكسيدون بروت ديكسبلواتاسيون. باش غادي تحفظوه غتجيو للطابلو دو فورماسيون ديالكم اللي ديجا صاوبتوه. غتمشيو ليكسيدون بروت ديكسبلواتاسيون. ليكسيدون بروت ديكسبلواتاسيون. ليكسيدون بروت ديكسبلواتاسيون اولا لانسيفيزونت بروت على حساب خرج لك بالموا ولا خرج لك بالبليس. غنحطو ليكسيدون بروت ديكسبلواتاسيون هو باش كنبداو في السوستراكتيف 52 و 100 52100 بليس اوتر برودوي ديكسبلواتاسيون. هادشي ديجا راه عندكم في طابلو دو فورماسيون يعني منو كنتبازا. اوتر برودوي ديكسبلواتاسيون فيها 150. ها هي بليس اوتر برودوي ديكسبلواتاسيون 150 موان اوتر شارج ديكسبلواتاسيون موان اوتر شارج ديكسبلواتاسيون ها هي 400 بليس لي روبريز ديكسبلواتاسيون. هاد بليس ترونسفير دو شارج راه كاين كيدخلها مع لي روبريز ديكسبلواتاسيون. واش ديروها بوحدها ديرو بواحد بليس ترونسفير دو شارج بليس الروبريز ديكسبلواتاسيون. كاركتير نون ديورابل سيركولون يعني داكشي اللي ما درناش في لاديتيف غنديروه هنا. دونك ترونسفير دو شارج عندنا فيها 3000. الا رجعتو معايا ليكزيرسيس لقينا الروبريز ديكسبلواتاسيون ترونسفير دو شارج فيها 9000 ولقينا لانفورماسيون كومبليمونتير قالوا لنا فيها 1/3 كوريسبون او ترونسفير دو شارج ديكسبلواتاسيون يعني 1/3 فهاديك 9000 هي اللي تعطينا 3000. دونك 9000 ديال الدوطاسيون 6000 خدمناها في لاديتيف حيت عندها كاركتير ديورابل و 3000 عندها كاركتير سيركولون. دونك 3000 خدمناها بترونسفير دو شارج حطينا 3000 مشينا على حساب لانفورماسيون كومبليمونتير اللي عندنا بليس لي روبريز ديكسبلواتاسيون. لي روبريز ديكسبلواتاسيون اللي عندهم كاركتير نون ديورابل ما عندناش. بالنسبه للدوطاسيون ناقص دوطاسيون ديكسبلواتاسيون يعني نبقاو غاديين مع هاد مع ليكسيدون بروت ديكسبلواتاسيون. قلنا بليس اوتر شارج اوتر برودوي ديكسبلواتاسيون موان اوتر شارج ديكسبلواتاسيون. ندوزو للدوطاسيون. دونك درنا لا ميثود سوستراكتيف لاكاف. لا ميثود سوستراكتيف هي ليكسيدون بروت ديكسبلواتاسيون بليس اوتر برودوي ديكسبلواتاسيون موان اوتر شارج ديكسبلواتاسيون بليس ترونسفير دو شارج بليس الروبريز ديكسبلواتاسيون. قلنا هادي ترونسفير دو شارج كاين اللي كيدخلها في الروبريز ديكسبلواتاسيون موان لي دوطاسيون ديكسبلواتاسيون. واحد ليكسبلواتاسيون هنا واحد ليكسبلواتاسيون نديرو لها واحد الخط هنايا بالنسبه لهاد لي زيلمو هادو كاملين اللي درنا في السوستراكتيف ها هما راه كاملين كاينين هنا في الطابلو دو فورماسيون دو ريزولطا. الا مشيتو ليكسيدون بروت بديتو من ليكسيدون بروت وانتوما هابطين
كاينه اوتر برودوي ديكسبلواتاسيون بلوس الروبريز ديكسبلواتاسيون، وقلنا هاد الترونسفير دو شارج كاين اللي كيدخلوا في الروبريز ديكسبلواتاسيون، موان اوتر شارج ديكسبلواتاسيون، ها هي موان اوتر شارج ديكسبلواتاسيون، موان لي دوتاسيون ديكسبلواتاسيون. يعني سوستراكتيف تقدر تبازا غير من الطابلو دو فورماسيون دو ريزولتا. وصلنا قلنا للدوتاسيون ديكسبلواتاسيون فيها 5000. من جاتنا هاد 5000 من لانفورماسيون كومبليمونتير اللي عطاونا في ليكزيرسيس، قالوا لنا في جوج بالنسبه لي دوتاسيون ديكسبلواتاسيون فيها جوج، فيها 35000. 30000 خدمناها في لاديتيف الى عقلتو، 5000 قلنا سيركيلو. هاهي جوج قال لك دون 5000 دو دوتاسيون غولاتيف على لاكتيف سيركيلو. يعني في هاد دوتاسيون ديكسبلوطاسيون واحد 5000 راها غولاتيف لاكتيف سيركيلو. دونك هي اللي نخدموها في السوستراكتيف. قلنا لي زيليمون سيركيلو كنخدمو بهم في السوستراكتيف. دونك نجيو نحطو في الدوتاسيون ديكسبلوطاسيون كاركتير ديورابل نون ديورابل ولا سيركيلو 5000 بلوس باش تشوف طابلو د فورماسيون. هاد لي زيليمون كاملين هما اللي خدمناهم دابا، هما هاد لي زيليمون اللي حطينا هنا كاملين، بلوس ريزولتا فينونسيير. هاد الريزولتا فينونسيير كنشدوها كنقسموها برودوي فينونسيير موان شارج فينونسيير. الريزولتا فينونسيير كتعطينا برودوي فينونسيير ناقص شارج فينونسيير، هو اللي كيعطينا ريزولتا فينونسيير. دونك برودوي فينونسيير كنحطوه بوحدو سوف لي روبريز دورابل، يعني اي اليمون دورابل في البرودوي فينونسيير كنحيدوه، ناقص لي شارج فينونسيير تا هما اي اليمون دورابل سوف لي دوتاسيون دورابل، اي اليمون دورابل كاين في الشارج فينونسي كنحيدوه، بليس لي برودوي نون كورونت سوف البرودوي د سيسيون ou le reprise sur subvention d'investissement ou le reprise durable. يعني الا كان شي حاجه ديورابل كنحيدوها من هاد لي برودوي نون كورونت، موان لي شارج نون كورونت سوف عاوتاني لا فينا و لي دوتاسيون ديورابل. اي حاجه ديورابل كنحيدوها حيت في السوستراكتيف قلنا كنخدمو غير بلي زيليمون سيركول، موان لي زامبو بيان سور. دونك كيفاش غنحطو حنا هاد البرودوي فينونسيير؟ نمشيو عندنا برودوي فينونسيير، عندنا هنا غير ريزولتا في ليكزيرسيس ديالنا. برودوي فينونسيير ها هو البرودوي فينونسيير، الطوطال ديالو هو 9680. غنشوفو واش عندنا شي اليمون خدمنا به في لاديتيف. عندنا كاين دو شونج 80، انتيري اوتر برودوي فينونسيير 9600، وعندنا روبريز فينونسيير ديجا فيها زيرو. دونك ما عندنا حتى اليمون دورابل خدمنا به في لاديتيف. دونك 9680 هي اللي تبقى عندي في برودوي فينونسيير بليس برودوي فينونسيير 9680 موان لي شارج فينونسيير. لي شارج فينونسيير نشوف عاوتاني لي شارج فينونسيير عندي فيها لي شارج دانتيري بير دو شونج اوتر شارج فينونسيير. هادو كاملين كيكونوا عندهم كيكونش عندهم كاركتير اللي هو ديورابل، يعني ما كنخدموش بهم في لاديتيف. الدوتاسيون ديما نردو بالنا ديما الروبريز والدوتاسيون، الروبريز في لي برودوي والدوتاسيون في لي شارج. دوتاسيون فينونسيير عندنا فيها زيرو، دونك حتى هذا ما خدمنا، هاد لي زيليمون كاملين ما خدمناش بهم في لاديتيف. دونك هي 900. نجيو نحطو 900 في الشارج فينونسيير بليس برودوي كورونت. ها هما لي برودوي كورونت، برودوي نون كورونت عفوا. برودوي نون كورونت فيها برودوي د سيسيون دي زيموبيليزاسيون، هادي خدمنا بها في لاديتيف. دونك هادي غنحيدوها غنقصوها 9020. اوتر برودوي نون كورونت دي ما خدمناش بها. روبريز سير سيفونسيون دانفيستيسمون حتى هادي كنخدمو بها في لاديتيف، الا كانت راه كنقصوها. روبريز نون كورونت فيها 20000، قلنا هذا عندها كاركتير ديورابل. دونك الطوطال ديال البرودوي نون كورونت هو 33 و20. دونك غنحيدو منو لي زيليمون اللي خدمنا بهم في لاديتيف. غنحيدو منها 33 و20 الطوطال، نحيدو منو 20000 ونحيدو منو هذا ديجا عندنا زيرو، ونحيدو منو 9020 غتبقى ليا 4000. اولا نجمع لي زيليمون اللي هما نون ديورابل ولا سيركولون ديريكت، يعني هذا خدمت به في لاديتيف، هذا خدمت به في لاديتيف، هذا في لاديتيف. دونك نجي ديريكتومون نجمع لي زيليمون اللي ما خدمتش بهم غنلقى غير 4000. دونك غنجي للبرودوي نون كورونت ونحط 4000 موان لي شارج نون كورونت. موان لي شارج نون كورونت سوف لا فينا دوتاسيون ديورابل، يعني اي حاجه عاوتاني ديورابل خدمت بها في لاديتيف نحيدها. شارج نون كورونت عندي لا فينا دي زيموبيليزاسيون خدمت بها في لاديتيف. اوتر شارج نون كورونت وعندي الدوتاسيون نون كورونت 3 اللي فيها 20000. هاد 20000 قلنا 3 60% دي دوتاسيون او ان كاركتير ديورابل، عندهم كاركتير ديورابل 60%. دونك 40% هي اللي سيركولون. نشد هاد 20 نضربها في 60 في 40%،
لي سيركولون، حيت 60% ديورابل، دونك 40% هي لي سيركولون. دونك نضربها في 40% غتعطيني 8000. دونك 8000 هي لي سيركولون. 8000 بلس اوتر شارج نون كورونت بلس 11000. وبالنسبه لافينا خدمت بها في لاديتيف، دونك ما غنحسبهاش. دونك غتعطيني 11000 زائد 8000 غتعطيني 19000. غنجي غنحطها في البرودوي في الشارج نون كورونت، غنحط 19000 توتال ديال لي شارج نون كورونت 19000 ناقص لامبو سور لو ريزولتا. لامبو ديجا عطينها لنا، لامبو سور لو ريزولتا هي 13000. غنجي نحطها وندير ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون 52100 ناقص زائد ليكسيدون بروت زائد لي برودوي موان لي شارج. دونك لي برودوي كاملين كيتزادو، دونك ناقص زائد 150 ناقص 400 شارج زائد 3000 برودوي ناقص 5000 شارج زائد برودوي فينونسي 9680 ناقص شارج فينونسي 900 زائد برودوي نون كورونت 4000 ناقص شارج نون كورونت 19000 ناقص 13000 ديال لامبو سور لو ريزولتا اللي غتعطيني 30630. كيما تشوفوا نفس الريزولتا اللي عطاتنا هنا هي اللي عطاتنا في لاديتيف. يعني راه خاصهم يكونوا كيتساووا، ما كانوش كيتساووا راه عندنا شي غلط سواء في لاديتيف سواء في السوستراكتيف. دونك السوستراكتيف اللي ما كيكونش في البلان كونطابل باش غتحفظوه ديجا قلت لكم بلي كنتبازاو على طابلو دو فورماسيون. هذا هو لاكاف ميثود سوستراكتيف، وهذا هو الطابلو دو ريزولتا او دو فورماسيون دو ريزولتا اللي درنا اللي صاوبنا في الاول. دونك كنمشيو ديريكتومون ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون هو اللي كنتبازاو عليه، كنحطوه في لاكاف ياك. دونك بلس autre produit d'exploitation moins autre charge d'exploitation plus les reprises. هادو بجوج هما لي reprises. الترونسفير دو شارج كنقدروا ندخلوه في reprise d'exploitation moins les dotations plus les produits financiers. هنا عندنا الريزولتا هي لي برودوي موان لي شارج. برودوي فينونسيير موان شارج فينونسي هو اللي كيعطينا الريزولتا. شدينا غير فككناها بحال فرقناها. بليس برودوي فينونسيير ناقص شارج فينونسيير بليز او موان ريزولتا نون كورونت. ها هي حتى هي شديناها فرقناها. برودوي نون كورونت ناقص شارج نون كورونت موان لامبو غتعطينا لاكاف. هادي باش تحفظوها. هذا ما كان بالنسبه للطابلو او لوكا ديال ليطا سولجيسيون. هنا لوكا العادي نورمال ما فيهش لي تريتمون لي روتريتمون عفوا